بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين يدعو للوحدة من أجل فلسطين. الصومال تلغي اتفاق إثيوبيا وأرض الصومال بشأن ميناء بربرة. الصحة الفلسطينية تفيد بمقتل 6 أشخاص خلال اقتحام القوات الإسرائيلية لمدينة جنين. ضيوف خادم الحرمين يزورون المعرض والمتحف الدولي للسيرة النبوية. بلينكين يعلق على مقتل نجل مراسل الجزيرة في غزة وائل الدحدوه، هذا ما قاله عن شعوره كأب. الآن الأخبار بالتفاصيل. تحت شعار نقيم ديننا وننهض بأمتنا وننصر مقدساتنا، انطلقت أعمال الدورة السادسة لاجتماع الجمعية العمومية للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين في الدوحة، والتي تستمر من 6 إلى 11 يناير، وسط دعوات إلى توحيد الجمهود لنصرة غزة في مواجهة العدوان الغاشم التي تتعرض له منذ أكثر من 90 يوما. ويأتي انعقاد الجمعية العمومية بمشاركة مئات العلماء والمفكرين المسلمين من مختلف أنحاء العالم في ظل التطورات التي تشهدها فلسطين. كما يعد الاجتماع الأول من نوعه بعد وفاة مؤسس الاتحاد العلامة الراحل الشيخ يوسف القرضاوي. وتأسس الاتحاد عام 2004 بمبادرة من القرضاوي بمشاركة عدد كبير من العلماء المسلمين من مختلف الدول والمذاهب والأقطار، حيث وضع الاتحاد عددا من الأهداف والأسس التي يعمل على أساسها، وهو مفتوح لكل علماء المسلمين في المشارق والمغارب. واتفق المشركون على أهمية الوحدة والتكاتف من أجل نصرة القضية الفلسطينية ومواجهة قضايا الأمة الإسلامية، بدءا من اليمن والسودان وبلاد الشام. الصومال تلغي اتفاق إثيوبيا وأرض الصومال بشأن ميناء بربرة. التفاهم غير القانوني بين حكومة إثيوبيا وأرض الصومال، وأضاف أن هذا القانون دليل على التزامنا بصون وحدتنا وسيادتنا وسلامتنا الإقليمية وفقا للقانون الدولي. وقعت مذكرة تفاهم بين رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد ورئيس أرض الصومال موسى بيهي عبدي، ينص أن موافقة الأخيرة على تأجير أكثر من 12 ميلا من الوصول البحري في ميناء بربرة لمدة 50 عاما للبحرية الإثيوبية، مقابل أن تعرف إثيوبيا باستقلال أرض الصومال، وهي خطوة قال عبدي إنها ستشكل سابقة كأول دولة تقدم الاعتراف الدولي لبلدنا. ويأتي بعد ذلك نحو 6 سنوات مع اتفاق أولي بين الطرفين ألغي لاحقا بعد أن أثار إدانات من الصومال بشأن السماح بالوصول البحري المحتمل إلى البحر الأحمر من جانب إثيوبيا. وفي أكتوبر قال أبي أحمد إن وجود بلاده مرتبط بالبحر الأحمر، مضيفا أنه إذا كنا نعتزم العيش معا في سلام فعلينا أن نجد طريقة للتشارك المتبادل مع بعضنا البعض بطريقة متوازنة. الصحة الفلسطينية تفيد 6 أشخاص خلال اقتحام القوات الإسرائيلية لمدينة جنين. قالت وزارة الصحة الفلسطينية إن 6 أشخاص قد قتلوا عندما داهمت قوات إسرائيلية مدينة جنين في الضفة الغربية المحتلة. وبحسب الوزارة فإن طائرة مصيرة استهدفت تجمعا ما أسفر عن سقوط القتلى. وأعلن الجيش الإسرائيلي مقتل مجندة من قوة حرس الحدود متأثرة بإصابتها عقب انفجار عبوة ناسفة بآلية عسكرية في مدينة جنين. وقالت وسائل إعلام فلسطينية إن حملة المداهمة شارك فيها عدد كبير من القوات الإسرائيلية. ضيوف خادم الحرمين يزورون المعرض والمتحف الدولي للسيرة النبوية، المعرض الذي تشرف عليه وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد. على المعرض والمتحف الدولي للسيرة النبوية والحضارة الإسلامية المعروض بعدد من لغات العالم. وتجول الضيوف في أقسام المعرض والمتحف بدءا من جناح الأنبياء عليهم الصلاة والسلام
فجناح النبي صلى الله عليه وسلم ثم جناح مكة المكرمة والمدينة المنورة قديما. وكذلك تجولوا في الجناح الخاص بالأدوات التي استخدمها النبي صلى الله عليه وسلم، فجناح آداب النبي وأخلاقه وفضائله وشمائله، وجناح السيرة النبوية، وكذلك رحلة حجة الوداع. ويهدف المعرض إلى التعريف بأسماء الله عز وجل وصفاته ودلائل قدرته، والتعريف بالإسلام وقيمه ومبادئه، وعرض سيرة نبي المحمد صلى الله عليه وسلم، والتعريف بالآثار والمعالم الحضارية الإسلامية باستخدام التقنيات الحديثة في عرض موضوعات السيرة النبوية والتفاعل معها. بلينكن يعلق على مقتل نجل مراسل الجزيرة في غزة وائل الدحدوه. هذا ما قاله عن شعوره كأب أثناء حديثه في مؤتمر صحفي مشترك مع رئيس الوزراء ووزارة الخارجية القطري محمد بن عبد الرحمن آل ثاني في الدوحة. سئل وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن عن مقتل 2 من الصحفيين في غزة الأحد، وأجاب بلينكن قائلا: أنا آسف جدا على الخسارة التي لا يمكن تخيلها التي عانى منها زميلكم الدحدوه. أنا والد أيضا لا أستطيع أن أتخيل المعاناة التي عاشها ليس مرة واحدة بل مرتين. أيها الإخوان، وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.